عمرك اتفرجت على فيلم زومبي واتعاطفت مع الزومبي نفسه مش مع الأبطال؟ أو ده حالي بقى وأنا بتفرج على الفيلم اللي أنا هقول لك عليه ده. والفيديو ده أنا هقول لك على فيلمين، واحد أكشن واحد زومبي. أول فيلم أنا زي ما قلت لك أنا اتعاطفت مع الزومبي بالأمانة، عشان أكون صادق معاك هو الفيلم ده موي شويتين تلاتة. فلو أنت مالكش في نوعية الأفلام دي استنى لحد آخر الفيديو وخد الفيلم الأكشن مليون في المية هيعجبك. هو فيلم تايلاندي بيحكي عن أخين في الجيش، وكعادة أفلام الزومبي اليابان بتخترع سلاح بيولوجي بيحقنوه للجنود عشان خاطر يتحولوا زومبي ويكسبوا تايلاند. ولكن المحور بقى بيتقلب معاهم خالص في إن أصلا الزومبي ده بيبقى عنده مشاعر قوي وسريع وعايز ينتقم من اللي عملوا كده، إذا كان التايلانديين أو اليابانيين. فدي فكرة حلوة، بس إنك تشوف زومبي عنده مشاعر وتتعاطف معاه فدي حاجة مجنونة أصلا. وتايلاند معروفة بنوعية الأفلام الحلوة إذا كانت رعب أو دموية شويتين تلاتة. عيب الفيلم الوحيد وعشان أكون صادق معاك برضو إنه التصوير فيه شوية عيوب ممكن أنت ما تاخدش بالك منها من أحداث الفيلم وقصته الحلوة. ولو هديله تقييم فهو هياخد معايا 7.5 من 10. كان ممكن ياخد 9 من 10 لو التصوير كان احترافي شويتين تلاتة أكتر من كده كسينما. والفيلم متوفر بجودة عالية على المواقع اللي هقول لك عليها في آخر الفيديو. اوبوجيشن هونتد. تاني فيلم معايا هو فيلم أكشن. عملت اشتراك ما عملتش اشتراك في القناة ليه يا اسطى؟ ليه وأنا جايب لك أفلام تسهر بيها يوم الخميس قفل لي الميت، يعني قفل الميت قبل ما نقفل مع بعض 100,000 إن شاء الله. وخد الفيلم الأكشن مش هتقل عليك أكتر من كده. فلايت وريسك، وده فيلم 2025 وهو أكشن إخراج ميل جيبسون وبطولة مارك ويلبر. فيلم أول 10 دقايق أنت هتشوف 10 ممثلين تقريبا، بالكتير 5 ممثلين أصلا. في آخر الفيلم هتشوف 10 ممثلين، إنما بقية الفيلم أنت هتشوف 3 بس. يعني الشرطية والمجرم واللي بينقلهم ده أصلا بيبقى عايز يخلص على المجرم لأنه بيبقى شغال مع عصابة كمحاسب، والعصابة بتتكفل وعايزة تموته. فبيبعتوا الراجل ده بيخطف الطيار أو يقتله ويسوق مكانه عشان يقتل الشرطية والمجرم أو المحاسب بتاع المافيا دي. عارف انت الافلام اللي انت ممكن تشوف فيها واحد مثلا ممكن طول الفيلم يبقى ساكت؟ دي نوعية من نوعيات الافلام اللي انت بتحبها وانا بحبها، ولكن قصتها حلوة. او الفيلم ده بالظبط فيه 3 وطيارة وقصته هيعجبك جدا. هتشوف فيه اكشن، هتشوف فيه لحظات حلوة وحزينة، هتشوف فيه لحظات كوميدية جيد نوعا ما. ولو هديله تقييم فانا هديله 8 من 10. المواقع اللي انت ممكن تنزل منها الافلام اللي انا بقول لك عليها دي مجانا، وهي وي سينما او اكوام او شاهد فيديو او في شارك حتى. فدي مواقع انت تقدر تنزل منها مجانا بدون اشتراك زي نتفليكس مثلا او حاجه زي كده. فسهل ان انت تتفرج على فيلم زي كده في سهرة خميس، وسهل ان انت تدوس اشتراك. يا اسطى انت ما بتدوس اشتراك ليه؟ مش عارف. دوس اشتراك في القناه، اشوفك فيديو جديد ان شاء الله. سلام.